السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة أثاث ثقة. أثاث ثقة كيما عودتكم toujours نجيب لكم جديد. هذه الخطرة جبنا لكم chambre la classe، chambre هذه اللي ما شاء الله vrai vrai classe. ال chambre هذه مخدومة بالخشب الزان، حاب يقول le bois hêtre. ال chambre هذه اللي فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes mixtes. ال chambre هذه اللي مخدومة bien finie. خدمنا لكم هنايا في الباب ouvrant ربع دفات، والدفه الخامسة تجي من تحتها، حاب يقول عندها واش ترفد قش. ومن هنايا خدمنا لكم dressing وين تعلق المراة القش تاعها، plus زوج دفات. نولي من هنايا côté gauche اللي فيها ربع دفات، la finition تاعها لداخل bien finie ما شاء الله. ومن هنايا درنا لكم toujours ربع دفات في الباب اللي تفتح هذه في ال ouvrant تاعها toujours ربع دفات. ال chambre هذه اللي خدمنا لكم هاي اللي هنايا deux miroirs bien finis، خدمناها بلا ciseaux كيما راح تشوفوه في ال bois، راح تشوفوه في ال miroir تاعنا في المراية تاعنا le même décor. ال chambre هذه اللي راهي تمتاز الطول تاعها 2 متر 50 على 2 متر 10. ال chambre هذه bien finie. نولي لهنا le lit تاعها اللي فيه متر و60 على متر و90. خدمنا لكم sans capitonnage، حاب يقول كامل en bois، وعطينا لكم ال design كيما اللي راهو في la garde-robe ولا راهو في ال miroir تاعنا، مخدوم كامل ب le bois hêtre، فيه متر و60 على متر و90 في الطول. l'avant تاعها درنا لكم toujours décor تاعها هنا l'incision تاعها كامل مفلامي le même décor مع le lit ولا la garde-robe، وما راح تشوفوه في les tables de nuit ولا coiffeuse. Table de nuit تاعها اللي درنا لكم هنايا خدمنا direct هنا، ما فيهاش les poignées، يجي simple. poignée تاعها داروه كيما يقول لك encastré toujours في القجر تاعنا. هاوليك la finition تاعو، وفيه rail glissante لهنا، حاجة ما شاء الله. خدمناها كامل ب le bois hêtre. نروحو la coiffeuse. La coiffeuse اللي خرجت style bureau، فيها سبع جارات لهنا، عندك ثلاثة sur la droite وثلاثة sur la gauche، وعندك ال milieu تاعها فيها قجر طب coffre de maquillage هنايا تخبي فيه المراة الماكياج ديالها. وعندكم هنايا ثاني deux petits coffres تخبوا فيهم الصوالح. ال chambre هذه la classe vrai la classe، حاب يقول bien finie même في اللوح ولا في ال design ولا في الحطه تاعها تشوفها ما شاء الله. خدمنا لكم الزجاج تاعها toujours بلا ciseaux، و le bois تاعها بلا ciseaux بلا flamme. ال chambre هذه اللي مخدومة كامل كما قلت لكم بالخشب الزان premier choix. لاي اتصالات حنا واش نقول لكم السعر تاعها اللي هو راهو ب 23 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. Le pack بلا ما نحكوا عليه راكو والفتونا، بصح نزيدو نقول لكم عليه. Matelas D 30 و semi coffret وال pouf و porte-manteau زوج مخايد ومسند راهي ب 35، ولا matelas D 25. عندنا deux packs رانا دايرين لكم deux promotions فيهم. Matelas D 25 semi-coffret pouf porte-manteau زوج مخايد والمسند، هذوما كاع رانا دايرين لهم 3 مليون. حنا واش نقول لكم، ال matelas هذه toujours من صنع محلات اثاث الثقة كما يقولوا بكم. حنايا اللي ولينا متميزون بكم، نسال الله ان نكون toujours حنا هما الافضل. وش راح نقول لكم، اي اتصالات تقدروا تتصلوا بنا بالفيسبوك ولا في الانستغرام ولا في اليوتيوب ولا فاش حبيتوا، حنا رانا toujours 24 sur 24. في الاخير واش نقول لكم، مرحبا بكم، كثر خيركم، كثرونا من ال j'aime، واخر كلام سلام.